ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.